سلام يبصيتي كما يتخون نسقي እግዚአብሔር ይመስገን እሺ نخيل اسك حسابك هذه اوكي انا ወይ ከምስትናካ ዘይተሓሓዝ ይኸውን ግን ናይ ወልቃይ ዝኾነ ነገር ኣለኒ መጀመሪያ ካብ ስእሊ ክጅምራካ ይረአየካ ኣሎ ስእሊ ናይ ውልቀይ ማለት ኣይተረዳዕኒ ማለት ምስ ዘለካ ሓሳብ ወይ ዘረባይካ ኣልኮን ማለት ምስ ዘሎናካ ይኸይድ እዩ ማለት ኣንስ ደላይ ሰላም እየ ግን ካብ ስእሊ ክጅምራካ እሺ ተዛረብ እስኪ ተዛረብ እሺ ካብ ስእሊ ክጅምራካ መጀመሪያ ስእሊ هو عبد الله كجمري اوكي ايش ابزي يرأيك له اوريدي انا ارترا وتادرات يوم هو صحو ايو نعاي قلت قراويتي انا زخا ابزي ازلو اندا رأخا نمتاي دحر ترقمو نمتاي كم زرقا نقراكا سلزلو خي زخا يا حاو ايو زخا حاو ايو زو بروفايل زرقا يا قال يا انا استولد كله ابس مرايو انت قراويتي اب مقالتها ماهره اما قال يا زنبر حجي مالتي اور ادساو اي زنبر حجي بعد الجزائر تراويو قالي ميكس ديا مالتي تقراويتنا ارتراويتيا مالتي زيوم كل تحواتي خا نجرك اي تحدا نا ارترا وتادريو تحدا سيفيليو وتادر يكونن كن كلتيهم بحد اوان مويتو بحد غزي مويتو كلك خلخو اب ايتي ارترا زنبر خونتات اتي وتادرنا شعبيا خوينو او اميتو از دما حيدر تمرت بيت تستاوستغنا خدبدب كله او اميتو مالتي حجي نمنتاي دلايت سلامي لكا كابزيوم ولا ناي توبيا انتن يخونو زوم ناي تግራይ ታይም ዝባሃሉ ፖለቲከኛታት ይኹኑ ናይ ሻዕብያን አይ ወልሓንቲ ትርጉም ይብሎም ንምንታይ ተልካኒ ምክንያቱ ኣነ ስእሊ ሒዘ ጥራሕየ ተሪፈ እዚ ሓደ ሓወይ ንበይኑ ዘርአኹ ካ ስእሊ እሱ ብዘይ ሕዋቱ በይኑ ተሪፉ ማለት እዩ ክልተ ሕዋቱ ሲኢኑ ማለት እዩ ሕጂ ካብ ኣቤት ኣባይታ ዘሎ ባእሲ ኣብ ሶሻል ሚድያ ዘሎ ባእሲ ብጣዕሚ ይኸቢድ ብጣዕሚ ማለት እዩ ኣነ ንነፍሰይ ሓደ ነገር ተማሂረ ንምንታይ ኤርትራዊ ይኹን ትግራዋይ ይኹን ካብ ባእሲ ካብ ፅልኢ ነትርፎ ነገር ወልሓንቲ የለን እንተርፍ ሰላም ማለት እዩ ካብ ሰላም ኢኻ ትርፋማ ትኸውን እምበር ካብ ጦርነት ናይ ጦርነት ዋጋ ዘለዋ ይመስለኒ ይኸው ሞትና ወይ ከዓ ስእሊ ከምዚ ሒዘ ዝተረፍኩ እዚኦም ሕጂ ናይ ሻዕብያ ይኹን ናይ ኢትዮጵያውያን ይኹን ይፈልጥዎም ዶ ኣይፈልጥዎን እዮም ኣዲኦም ብዘይ ደቃ ተሪፋ ባዶ ማለት እዩ ብድሕሪኦም ከማ እናተዓፃ ሞት ኮይኑ ስለዚ ኣነ ሕጂ ንመን እየ ክድግፍ ጓሊ ኤርትራዊት እያ ወባኣ በዓል ገዛ ኤርትራዊ እዩ ኣነ ትግራዊት እየ ንኤርትራ ድየ ክፃረፍ ወላ ንትግራዋይ ድየ ክፃረፍ ንመን ከም ዝፃረፍ ኣይፈልጥን እየ ንምንታይ ከቢድ እዩ ንዓይ እዚ ሓደ ሰብ እኮ ገዛ ከፊቱ ብፍቅሪ ምንባር ተዘይኽኢሉ ገዛ ክዓፅካ እውን ብፍቅሪ ይንበር እዩ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኮንዶሚንየም ክንነብር ከለና ቡና ከፊትካ ይትሰትን ኢኻ ተዓፃፂኻ ኢኻ ትሰቲ ንምንታይ እንተ ከፊትካዮ እውን ፀገም ስለ ዘለዎ ካብ ፀገም ተምፅኻ ዓፂኻ ከዓ እንተ ፀላም ቡናኻ ትሰቲ ፀጓሪ ኣንበር ተቃፅል ጥቕሚ ዘለዋ ኮይኑ ይኮነ ስለዚ ኣነ ናይ ሰላም ደጋፊት እምበር ናይ ጦርነት ደጋፊት ክኸውን ኣይክእልን ጓለይ ኣብ ሱዳን እየ ወሊደያ ኣብ ሱዳን ክወልድ ከለኹ ግን ኤርትራዊት ጎረቤት ነይራህኒ ናይ ቀደም ተጋዳሊት እያ ንትግራይ ክኸይድ የገለ ክብላ ከለኹ እንታይ ትብለኒ ነይራ እስኪ ጓልከ ገዲፍ ክልእ ክትኸዲ ኣነ ክሕዛ እየ ፀገም የለን መንገድስ ንምንታይ ብዙሕ ትጓዓዝ ቆልዓ ሒዝ ገለ ትብለኒ ለካሳ ኤርትራዊት ስለ ዝኾነት ጓለይ ሒዝያ ንኸይተርፍ እዩ ኣነ ይርዳእኒ ነበረን መጀመርያ ድሓር ግን ተረዲእኒ ምንም ኣይመሰለንን ኖርማል ኣብ ዕለታት ሓደ ግዜ ግን ኣነ ንሳን ተቐያይምና ከም ሰብ መጠን ሰባት ስለ ዝኾነ ተቐያይምና ገዛ ክቐይር ከለኹ ስለዚ ሓተትና ኣነ ከፊእኒ ማለት እዩ ኣብ ሓደ ግዜ ግን ብጣዕሚ ተሓምሞ ስልኪ ትድውለለይ ስልኪ ካልዕለላይ ከኣልኩን ኣነ ንምንታይ ስለ ዝተቐየምክዋ ማለት እዩ ብድሕሪኡ ግን ድሕሪ 3-4 መዓልቲ ግን ሞታናታ ተነጊርኒ ንዓይ ኣብ ሂወተይ ዘይርስዖ ጣዕሳ እዩ ንምንታይ ቢያንስትያ ሰበይት ክድውል ከላ ናባይሲ ወይ ካባይ ርዳእታ ደልያ ትኸውን ነይራ ወይ ዝኾነ ሓደራ ትብለኒ ነገር ይህልዋ ህፃውንቲ ቆልዑ ስለ ዝነበሩ ወይ ሕማማት ችግራ ክትነግረኒ ወይ ከዓ ቡና ከፍልሕላ ከማ ደልያ ትኸውን ነይራ ስለዚ ካብ ባእሲ ዝንጥቀመሉ ነገር የለን ካብ ፍቅሪ እምበር
أنا إرترا خص أنا أكلن إرترا قال حزي إرترا خص على بايزوي إذا أكاونتنا يقولي أنا السوشيال ميديا تتقمت يكون سلازي نقولي تا أخمر عن حجي حما بزعوا إرترا حما ويبزعوا تقرأ حما كمان يكلن فتو تقرأون نتاي فوتو بتعمي فوتو ما نتاي غير يكلني أنا زكالت زخون كلنا حبشة كوتا كم دلنا نفلتين حبشة مكونة يندلنا يرى سلازي ميرحاوي أنا بتعمي إلى نقاكا قد محجون بزح جزء كأط فتينا نيرا قد محجون ناي كألكونا في ساعة كتواني خالكان إن سلام يكون سلام نفطر أنت هلو كم يوعلك كم يحاجر كتواهلك محلاف كباس أنت يزركب رجل صو حزو بلو حردو وين تصبح نقولكوا زي تخلينا خمر حزنا نخلينا مش مريت زي تخلينا يزلنا حزنا كنا إيهو أنا نجرا كباس اللي حزت راي تريفا أي ولدون برجت ولدي بهالزي يبهال قلت خك اليو أيقونن تزلوا دسي بلني حاومش سينا نعطوا ولا تزحفوا دسي بلني هذي أب السوشيال ميديا زلوا طرنت أبايتا العلي يزلوا بملحس زلوا بأسي مالت ميري أبدك هون كات مكان أنا بركة أبزلوا صفمينا برنتي تاخذ فيديو كنا قرأ كهل كفيديو أتخان مملس وتخان مملس كفيديو بهو تملس أيضا ملسن نمان نتقراويت عمو يلا نيرتراوت عمو يلا نمان نسوا يتعامل من النجار كيتعامل يتعامل سبب يلا نعاكم تاي كتعاملكم زخل بنصانت مزرا بنصان موصان اتاو كن كأخالي زخاف أخا أنا قرأ لكم بتسابي نافقك عد خاي نافقك حما أدخل صبغتكم نافقك أي أوريدي مناتو زيركا نابي دخل عد خايها ميت كخمار ريس خاطر صعيني متص النافقر النسبخ كاب صلز قاميلن كاب قرحنتي كاب مقيام همز أنا حجي تقيم يا صحيوت حليفة سكاب حجي أبزخون ساعتن إيه نسب الزارو وزا تاريخ زيان بالطعمي سلسة تعسكو مالتي مغنيات خبيديو عفلتن كأبلع لك مزرعة قال عيخلن جن ياو حوات مؤينا مالت بقى نورمال إسخاو عدخان أنا عدي خوينس نمن تاي تشكم كان أي تشكم فوقان نمن تاي خبرنا نحنا نمتاينا على السوشيال ميديا سيف تعرفون قمنا در تاريخ مزجمنا محازم تقوم بالسوشيال ميديا أنا خن أنا خن الراجل زينا السوشيال ميديا نتقامله حجي بقى ببزل لنا يو سلام نعكم سلام نعنا سلام يفتر سلام كله خلا يتصبح كله حد سب حد بوت هذا يصيحون خمس يعني لك كابس مرات راولو توليدا ما قال عابي تماهيرا قم كرتي أم حواتي أبحنت معلتي أتيز فنوات إيش دوت خوون قتيلاتون حاو ويكأزي نعنا خد فيديو قم كرتي أم حواتي يوم لمن تايتنا إيرتراوي وبو إيرتراويو بدي خا ياو تقراوي مالتي إذا خاني إذا حاويو وبو إيرتراوي مقال إذا نبر نعي ودد أيو قال لك أنا جرك يا أبو إيرتراوي أنا تقراويت إيه سلازم أنت أنا خوينا ميكس أنتني نخوينا حرك أي تبى تخوني خا قال لك مرة زخل أنا كله بقى كله فتوى إيرتراوي تبع كيبل كلنا قاعد ناخد فوتو كله أنا بزعب أبو أحمد أنا قاعد يزاربني أبو مصاب أخنا بركة حنت ما عند بزعب بوليتيكا خيت زار حنت ما عند تلاقينا حما أنتم أنت زارينا أي فيلا تمام بفتشو كون تزلوها من البعض كلتينا أرحم تكلونا يخدني ممكن يعطوكم تزبل كاي عن طوي كتستكف كلا خاي حمك أيو النات تنادي كات زارو ونجر علو تسمع كاب سمع ساعتها الصخر اللي يقولون أنا خميري هو سمع كله كيقول فكي لو كي سمعك اللي كنت سمعك اللي أنا خا ويلي أنا علّه سمعك كله سلام نسبخ نما أنا نايمان نبدأ نايمان نتقامت أيكون من كبوليتيكا نتساعي جن حد جزي سكولر جرح حلف كله نمسمع نمر أي زخبدو صرفتات قد محج زي لما نايم صرفتات قل خوينا نبقى كلام زي لما نايم صرفتات يوم صرف هاي كم زمان صعيفة لتن يعني أنا جزي خا أيوسد الكاني أبناء الكاية. Thank you so much. هندي أكل داريني روقت ما تيجي أتفني ولا كانيرا.